لست ما حدث لي، بل ما اخترت أن أكون. السلام عليكم، أنا هبة ميتاني، خريجة كلية الحجاوي للهندسة التكنولوجية. تخصصت في هندسة الحاسوب. اخترت هذا التخصص منذ البداية لأنني كنت على يقين بأن التكنولوجيا مجال واسع ومتجدد لا يقيد من يبحث، بل يفتح له آفاقاً ليكتشف نفسه، وكنت مؤمنة أن هذا الطريق في النهاية سيوصلني إلى المكان الذي يشبهني. بدأت رحلتي في مجال الشبكات، حيث تدربت في الجامعات الأردنية وسعيت للحصول على شهادة CCNA، ولكنني توقفت قبل إكمالها. ليس لشيء إلا أنني رغبت في دخول سوق العمل، وأتيح لي العمل في المجال ككواليتي أشورنس. كنت أراقب النتائج وأختبرها، ولكنني أبداً لم أشعر أنني في المكان الذي أريد. فالنجاح أحياناً لا يعني أنك على الطريق الصحيح، بل يكون دليلاً على أنك ما تزال واقفاً. لذلك قررت أن أبحث لا عن وظيفة بل عن نفسي. وحينما كنت أتصفح الإنترنت قرأت صدفة عن مجال اليوزر إكسبيرينس. ما جذبني لهذا المجال لم يكن غريبا علي، فلطالما أحببت مادة اليونيفايد موديل لانجويج التي درستها في التخصص، مادة UML، حيث كنت أستمتع جدا في تحديد خطوات التفاعل ما بين المستخدم والنظام، كتابة الأدوار وتحديد السيناريوهات. وهنا توقفت لبرهة، أيقنت أن ما أبحث عنه هو أقرب ما يكون لتجربة المستخدم. لذلك انضممت إلى شركة ناشئة كمتدربة. وقبل هذا أخذت أقرأ عن تجربة المستخدم، وقررت أنني أريد أن أكون في مجال البحث. أريد أن أكون باحثة في تجربة المستخدم بين الناس، بين قصصهم وبين مشاكلهم، في المكان الذي أود أن أكون فيه أكثر من غيره. ومن هنا بدأت أول خطوة خارج السطر. حضرت ماستر كلاس تقدمه جوجل، دورة تدريبية مكثفة على مدار يومين من التعلم والتدريب العملي المستمر في مجال اليوزر إكسبيرينس. كنت واحدة من الحضور، ولكن بفضول لا يهدأ وأسئلة لا تتوقف تم اختياري لتمثيل الأردن في تقديم هذا الماستر كلاس لاحقاً. ولكي أتمكن من تقديمه محلياً أنشأت مجتمع جوجل فور ديفلوبرز عمان GDG عمان كخطوة أولى لخلق بيئة داعمة. أنشأته وحدي، واليوم GDG عمان هو منطلق لجميع أندية جوجل الطلابية في الجامعات الأردنية، مجتمع حقيقي يؤمن أن زكاة العلم نشره. أما على الصعيد العملي الحقيقي فقد بدأت في المجال عن طريق العمل الحر، مشروعاً تلو الآخر، حتى استطعت أن أبني وأكون سمعة طيبة لمن حولي. دخلت شركة رائدة في شركات اليوزر إكسبيرينس في المملكة العربية السعودية، كنت الباحثة الوحيدة في هذا القسم، واليوم أنا مديرة قسم أبحاث تجربة المستخدم في هذه الشركة، أقود فريقاً كاملاً في المجال الذي سعيت لأجده. ومؤخراً حصلت على أقوى الشهادات في هذا المجال، شهادة اليو اكس بروفيشنال من مؤسسة NNG التي تعد Father of User Experience. وفي وسط كل هذا لم أنسى أن أعيش، فأنا أم لطفلين، أتنقل بين أدواري بحب، أعيش يومي بتنوعه ببساطته وبروتينه الممل، أسافر، أتعلم، أضحك وأتعب. نعم تعبت، سرت طريقاً طويلاً، بذلت جهداً ولم تضع جهودي سدى. فالسعي وحده لا يكفي، لابد للقلب أن يحمل شغفاً، والعين بعداً واليد أثراً. فرسالة الختام لكم، لن أطيل عليكم، لا تمشوا بسرعة ولا تنتظروا الإذن، امشوا بخفة ولكن بيقين. استمعوا لصوتكم، ليس ذاك الصوت الذي يخبركم بما يجب، بل الذي يهمس لكم بما تحبون. أنا وجدت صوتي بعد محاولات وتجارب وتوقفات، ولا أريد لصوتي أن يعلو فقط، بل أن يسمع غيره، أن يدعوهم للمشي وللبحث والاستكشاف لأنفسهم، لأن الأوديسة الحقيقية تبدأ من الداخل. حين تجد صوتك تعرف إلى أين تذهب. والسلام عليكم.